الى كل صانع محتوى او كل لاعب كرة القدم، فالحياة نعيشها مرة واحدة فقط، مرة واحدة فقط، فلتكون مثل انوار الغازي، اللاعب اللي كنعرفوه دهم ديال بصح. جات ماينز الالماني وفصلته عن الفريق، فسخت العقد ديالو، جرات عليه باللغة العربيه، صيفطاتو، بغات تحقر عليه، بغات ديرو الحقوق ديالو اللي كيستحق من عند هذا النادي. جات الفيفا خدت له حقه من عند هذا النادي الالماني، خصص 500 الف يورو من الاموال ديال النادي ماينز اللي جاتو الاطفال غزه. شوفوا وتعلموا اللاعبين الكبار محترفين في النوادي الكبيرة العالمية. شوف السيد شنو يعمل، السيد مغربي بالأصول الهولندية أنوار الغازي، حاليا انتقل إلى كارديف سيتي الإنجليزي.